السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ميم شين زبر مش ها واو بيش هو مش هو دال دو زير دين مشهود وقفا مشهود. همزة با زبر أب واو ألف زبر و أبوا بادو زبر بن أبوابا وقفا أبوابا. ميم صاد زبر مص فا واو زبر فا واو بيش فو مصفو فا زبر فا مصفوفة تادو زيرتين مصفوفة وقفا مصفوفة. همزة زا زبر أز واو ألف زبر و أزوا جيم دو زبر جن أزواجا وقفا أزواجا. همزة شين زبر أش تا ألف زبر تا تادو زيرتين أشتادو زبرتن أشتاتا وقفا أشتاتا. همزة طا زير إط عين كرا زبر ع إطعا ميم دو بيش من إطعام وقفا إطعام. همزة عين زبر أع نون ألف زبرنا أعنى بادو زبر بن أعنابا وقفا أعنابا. همزة فا زبر أف واو ألف زبر واب أفوا جيم دو زبر جن أفواجا وقفا أفواجا. همزة لام زبر ال فا ألف زبر فا فادو زبر فن ألفافا وقفا ألفافا. قاف را بيش قر همزة كرا زبر آ قرآ نون دو بيش نون قرآن وقفا قرآن. همزة لام زبر ال حاميم زبر حم الحم دال بيش دو الحمد وقفا الحمد. واو لام زبر ول فاجيم زبر فج والفج را زير والفجر वक्फन वल्फज। अभी हम इसका हिज्जे पढ़ेंगे। देखिए मशहूदिन वक्फन मशहूद अबवाबन वक्फन अबवाबा मसफूफतिन वक्फन मसफूफा अज़वाजन وقفا أزواجا أشتاتا وقفا أشتاتا إطعام وقفا إطعام أعنابا وقفا
أعنابا أفواجا وقفا أفواجا ألفافا وقفا ألفافا قرآن وقفا قرآن الحمد وقفا الحمد والفجر वक़फ़न वल-फ़ज्र। अगर आप कुरान पाक को तफ़सीर के साथ और तजवीद के साथ सीखना और समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।